مرحبا بك. وبيك أكثر. تعرفوا عليك. عزين أحمد. من ولاية شنو؟ تونس. تونس. مرحبا بكم، مرحبا بأهل تونس. الأناقة والحضور والمظهر واللباس ما عندوش عمر، صحيح ولا؟ أنتم قلتوا. أنت شنو تقول؟ قل الحمد لله والشكر لله والله. السر أكيد راحة البال ورضاية الوالدين. أي، أرضية الوالدين والعزوبية. وصل لي أكثر. والله العظيم أنا عازب والحمد لله يا ربي، نستعمل في ال sport، sport خاصة المشي، مشي للآخر، فهمتني؟ والحمد لله يا ربي، ديما نقول الحمد لله. باهي، انه واحد يتلاهى بروحه مش بالضرورة ما تكلفش برشا اذا تكون عنده l'esprit انه يكون في مظهر باهي، صحيح ولا لا؟ صحيح، اي صحيح. لا، عمرنا ما تكلم الفلوس. تو تمشي في الشارع وتمشي لاي بقعة على ساقيك كل شيء، ما وين الفلوس؟ الفلوس في الصاله ولا في اي بقعه. ماك تعرف البلاد هذه تونس كل شيء امور ماديه. امور ماديه، لكن زاد البعض يقول اني باش نكون في مظهر باهي ونعتني بروحي ونشري لبسه تتطلب مزاج يكون رايق، هكا يقولوا. أي. صحيح ولا لا؟ صحيح. انت مثلا وضعيتك الاجتماعيه، متزوج؟ لا، اعزب. اختارت العزوبيه؟ اي، اخترت. ولا اختارتك؟ شوف، انا اخترت العزوبيه بقناعه الى ابعد الحدود. ما تبدلتش القناعة ذي؟ ها؟ ما تبدلتش القناعه؟ لا، تبدلت هالايامات. وضح لي. اي، بدلت هالايامات. كيف ذلك؟ كيف ذلك؟ حبيت. ان شاء الله مبروك، ان شاء الله مبروك. حبيت، من حقي باش حبيت واحدة. قالت لي علاش ما عرستش؟ قلت لها والله كي نلقى امرأة تحبني أنا نحبها. كي تلقى الزوج امراة تحبك أي. انت تحبها ومن بعد يصير زواج. إيه، ذاك هو الجواز. إيه، خاطر المرأة كي تحب الراجل والراجل يحب المرأة راهو عندها طعم خاص، والله طعم خاص. طعم ممتاز. إلى أبعد الحدود. لقيتش الظلة نتاعك؟ لقيتها، محلاها ومبنها. هذه المواصفات خلاها لك انت. احنا المهم الزواج قريب ان شاء الله، بما انه لقيت الظلة نتاعك. لا، صعيب. علاش صعيب؟ لو لقيت الظلة نتاعك. اي، صعيب، الفرق السن هي. قداش؟ اي، تو انا 63 سنة وهي 30 سنة. لكن الحب ما لا يعترف بالعمر، صحيح ولا لا؟ والله العظيم ثم circuit قوي قوي لا بعد الحدود، يشاوروا عائلتهم والدنيا اما انا مقتنع اللي نحبها. نسلك autrement، لو ال contrainte هذيا، العراقيل هذيا اضمحلت، ما عادش فما عراقيل و l'entourage وافق وانت لقاو في المستوى، وين المشكل؟ المشكلة هي، المشكل هي تو احنا نحكي هي راهو رو الحب. الناس اللي تو ما يعرفوا، اريد المرأة حباتك صحيح، انا دارهم وانا الدنيا وانا والعالم وانا. وانتهى الموضوع. وانتهى الموضوع. اي، هذايا هكا فما حب، donc الطرف المقابل ماشي في الطريق هذا. يا ودي انا نحبها، هي العائلة و l'entourage اللي دايرين بها قال له كيفاش، راهو كبير عليك، وكيف هاك اللغة بتاعنا كبير، هذاك l'entourage نتاعنا. الحقيقة قلقتك هذيا هل l'argument هذيا؟ قلقتني، قلقتني راهي قلقتني. تعرف شو معناها قلقتني؟ كيفاش تاخذي راجل اكبر منك؟ عملت شي خطوة وحاولت تقنع الطرف المقابل، عائلتها؟ يا الحقيقة ودي مرفوض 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 مرفوض، في تونس هذه مرفوض. بالكش تو مرفوض بلغه الدراسه. انت حكمت على روحك بالرفض، تنجم تطيح contrôle وتنجح. لا، impossible، impossible. ديما المراة كي تبدا صغيره، المراة كي تبدا صغيرة كيما المراة تبدا كبيرة وتاخذ ولد صغير. اي، شنو يصير كي تكون هكا؟ يرفضوها العائلات. احنا عائلة في تونس في هذه محافظ، اي محافظ. لكن انت هاك سبقت الامور، تنجم يكون كي يحكيوا معاك ويشوفوا جديتك ويعرفوا اللي هما باش يتهناوا على بنتهم يبدلوا راي. علاش مشيت للحكم المطلق؟ علاش؟ يا ودي، قسما بالله كي تحكي حكاية بيقول لها لا، ما تاخذيش، لعدد اسباب قوية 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 برشا. الراجل هذاك نحبوا نسألوا عليه كيفاش نعطوا بنتنا لطفله صغيره. انا باش نسالك سؤال هنا معناها بعد اذنك، معناها لا الاجابة او توقعك انك باش يرفضوك، ندمتش اللي انت ما تزوجتش في سن صغير الحقيقه؟ لا والله ما ندمت، ما ندمتش، انا ما ندمتش. انا تحكي لي والله ما ندمت، والله. اما المراة هذه حبيت لك حياتك. حبيتها. باهي، الحب الشريف هنا مشكل. والله تفي. تعرفت عليها في ظروف خاصة ربما، يعني نقصد في مناسبه، في حفل، في événement ربما. حبت تضربها كرهبه، انا منعتها. احكي لي عليها، هذه مهم. هاي. احكي لي عليها. والله العظيم حبت تضربها كرهبه، انا جبدتها. وين هذا؟ في بقعة من القايد؟ في حي تضرب. جبدت معناها انقذتها. انقذتها من الموت، صدقني انقذتها من الموت. هذه مسلسل مكسيكي كنا نتفرجوا فيه قبل، انه علاقة الحب تبدا ب اكسيون كيما هكا. اقسم بالله انقذتها من الموت. إيه؟ ومن بعد؟ الحياة هذه يا ريتها انا غبت على كل وجود. انا كي انقذتها من الموت ما حبش ما حبش نوري وجهي. من بعد كي قبل قابلتها مرة اخرى، ليت le contact كيما نعرفوا التوانسة الكل. على كل حال، شنو اللي عجبك فيها هي؟ الحقيقة. كامل خويا. تحب تقول لي كملت الاوصاف؟ هذه اغنية شكون؟ عبد الحليم، كاملة الاوصاف، والله والله. ان شاء الله مبروك عليك. شكون؟ ان شاء الله بالزواج. ليه؟ impossible. لا ربما. لا، الفرق بيني وبينها العمر. العمر ما عندوش دلالة اذا زوز يكونوا منسجمين. ما فماش حالات في تونس انه رجل في مسن تزوج بشابه والعكس بالعكس؟ العائلة يرفضوا، امها واخواتها والدنيا واولاد عمها واولاد خالتها، شو؟ كي تكون مقتنعة بيك هي، كي تكون هي مقتنعة بيك. لا، قالت لا، البيبان مسكره. ما عندهمش مفتاح. ما عندهم حتى مفتاح. كلمة اخيره. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي نتحصل عليها. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله.